في عهد السلطان ملك شاه، كانت دولة السلاجقة تعيش عصرها الذهبي، وكانت تمتد من الصين شرقا إلى القسطنطينية غربا. ولكن بعد وفاته تصارع أبناؤه على الحكم، فانقسمت دولة السلاجقة العظام إلى عدة دول. وفي الوقت ذاته تمكنت الحملات الصليبية من السيطرة على ساحل الشام ومدينة القدس. وفي هذا الفيديو نتعرف على قصة انهيار السلاجقة وصراعهم على الحكم. Atalarımızın destanlarını masal mı sanıyorsun? Onlar bebe uyutmak için değil, adam uyandırmak için. في سنة 485 توفي السلطان ملك شاه بمدينة بغداد عن عمر يناهز 38 بعد خلاف بينه وبين الخليفة العباسي المقتدي بالله. وكان لملك شاه 4 أبناء: بركياروق، محمد تابار، أحمد سنجر، ومحمود، و3 إخوة: توتش، أرسلان أرغون، بوري بارس. تصارع كل طرف منهم للوصول إلى السلطة. بعد وفاة ملك شاه، استطاعت زوجته تركان خاتون بالتدبير مع الوزير تاج الملك الشيرازي إخفاء نبأ وفاة ملك شاه، حتى تتمكن من ترتيب الأمور لابنها محمود ذو ال4 سنوات لتولي الحكم. وكانت تركان ذات نفوذ قوي ومحسنة للجنود، فبايع العسكر محمود سلطانا عليهم، واعترف الخليفة العباسي بمحمود سلطانا على السلاجقة، ولقبه ناصر الدنيا والدين. وأرسلت تركان أحد أتباعها للقبض على بركياروق ذو 13 عاما بأصفهان. وفي الوقت ذاته تمكن قلج أرسلان من الهروب من السجن، واستقل بالأناضول مكونا دولة سلاجقة الروم. ثار أتباع الوزير نظام الملك، والذين سيعرفون باسم النظامية، على محمود، وقاموا بإخراج بركياروق وأعلنوه سلطانا عليهم. وهكذا وجد سلطانان في وقت واحد. توجهت تركان خاتون من بغداد إلى أصفهان لقتال بركياروق، فخرج بركياروق لقتالها في بروغرد، ولكنها هزمت، فانسحبت إلى أصفهان، فتبعها بركياروق وحاصرها فيها. واتفق الطرفان على الصلح بشرط أن تدفع تركان 500,000 دينار لبركياروق، وأن يحكم محمود بلاد فارس، وباقي البلاد يحكمها بركياروق، وأن يكون هو السلطان. لكن ذلك الصلح لم يستمر كثيرا، ففي السنة التالية وقعت معركة أخرى بين بركياروق وتركان، انتهت بهزيمة التركان، وقتل في المعركة الوزير تاج الملك الشيرازي. تحالفت بعدها تركان مع إسماعيل ياقوتي خال بركياروق، ووعدته بالزواج في حال قتاله لبركياروق، ولكنه هزم وقتل في نفس السنة. وفي سنة 487 توفي كل من محمود بن ملك شاه وأمه تركان خاتون، وانتهت بذلك الحرب بينه وبين بركياروق، واعترف الخليفة العباسي ببركياروق سلطانا ولقبه ركن الدين. استمر الصراع على الحكم، وهذه المرة بين بركياروق وعمه توتش بن ألب أرسلان الذي يحكم دمشق وما حولها. وبعد وفاة أخيه ملك شاه، رأى أنه الأحق بالسلطنة، وتواصل مع تركان خاتون، فهاجم حلب وضمها إلى حكمه، ثم استولى على أنطاكيا من سلاجقة الروم، وضم إليها ديار بكر وميا فرقين والموصل، وتوجه لقتال بركياروق، ولكنه هزم بعد انضمام آب سنقر والد عماد الدين زنكي لبركياروق، مما أشعل نار الانتقام في توتش، فهاجم مدينة حلب وتمكن من هزيمة آب سنقر وقتله. توجه توتش بعدها إلى بلاد فارس لقتال بركياروق، ولكنه هزم وقتل سنة 488 هجريا، لتنقسم البلاد مرة أخرى بين ابنيه رضوان في حلب ودقاق في دمشق. في تلك الأثناء ظهر منافس جديد على الساحة، فقد تمكن أرسلان أرغون عم بركياروق من الاستقلال بإقليم خراسان، فسير له بركياروق جيشا بقيادة عمه بوري بارس، ودارت معركة بينهما انتهت بمقتل بوري بارس. بعد سيطرة أرسلان أرغون على خراسان، ازداد ظلمه وبطشه فيها إلى أن قتل سنة 490 هجريا، وكان قد توجه إليه سنجر بن ملك شاه لقتاله، ولكنه وجد أرسلان أرغون مقتولا، فخضعت له خراسان. وفي سنة 490 هجريا ازداد الوضع سوءا، فلم تعد هذه المعارك مجرد صراعات بين أفراد العائلة، بل أصبح الأمر متعلقا بمستقبل المسلمين جميعا. ففي هذه السنة تمكن التحالف الصليبي من احتلال مدينة نقية عاصمة سلاجقة الروم، وأكملوا مسيرتهم إلى قونيا، وباتوا قريبين جدا من الشام. والأخطر من ذلك تحالفوا مع الخلافة العبيدية المسماة بالفاطمية، وذلك كي يحاصروا السلاجقة. فتوجه الوزير الفاطمي الأفضل لمهاجمة بلاد الشام من الجنوب، وفي الجهة الأخرى هاجم الصليبيون شمال الشام.
وبالرغم من جميع هذه التطورات إلا أن ذلك لم يجعل أي من هؤلاء ذوي الأسماء الفخمة ركن الدين والدنيا وغياث الدين والدنيا من التفكير في قتال الصليبيين بدلا من التصارع على السلطة، بل إن التصارع زاد حيث ثار محمد تابار بن مالك شاه على أخيه وسنده في ذلك أخوه سنجر. وفي الشام استمر القتال بين دقاق بن توتش بن ألب أرسلان مع أخيه رضوان بن توتش بن ألب أرسلان. إن أكثر ما يحزن المرء هو أن جميع هؤلاء المتصارعين هم أحفاد القائد العظيم ألب أرسلان الذي انتصر على الروم في معركة ملاذ كرد وقضى عليهم، إلا أن أحدا منهم لم يفكر أن يكون مثل جده ويقاتل الصليبيين. وفي سنة 492 هجريا تسقط مدينة القدس بيد الصليبيين بسبب هذه الصراعات بين الأمراء. سقطت مدينة القدس بسبب تحالف الفاطميين. سقطت القدس، فهل استيقظت روح الجهاد في الأمراء؟ للأسف لم يحدث، فقد استمر القتال بين محمد تابار وبركياروق 5 سنوات كاملة، إلى أن تمكن العلماء من إقناع الطرفان على الصلح سنة 497 هجرية. وبعد مرور عام توفي السلطان بركياروق عن عمر يناهز 25، وبعد وفاته حدث نزاع بين ابنه ملك شاه ذو ال5 أعوام وأخيه محمد تابار، ولم يستمر النزاع طويلا، فقد تواصل وزراء ملك شاه بن بركياروق مع محمد تابار وتنازلوا عن الحكم له. كانت فترة حكم محمد مستقرة نسبيا، فلم تكن هناك صراعات بين العائلة الحاكمة، ولم يطمع بإعادة الشام والأناضول إلى سيطرته، لذا توجه لقتال الباطنية من الحشاشين الذين استغلوا فترة التصارع، فسيطروا على العديد من القلاع المنتشرة، وانتشر السلب والنهب، وانتشر دعاتهم في المدن يدعون للباطنية، كما انتشرت عمليات الاغتيال لمن يعارضهم. بدأ السلطان محمد معركته بحصار قلعة أصفهان، وكانت من أكبر قلاعهم، حتى فتحها وقتل زعيمها ابن عطاش، واستمر بأخذ قلاع الباطنيين إلى أن قرر حصار مركزهم قلعة آلموت، إلا أن حصارها امتد ل6 سنوات بسبب حصانتها الشديدة. وعندما اقترب سقوطها توفي السلطان محمد تابر، فانسحب الجنود من القلعة ليعود نشاط الباطنية من جديد. كانت فترة الصراع على العرش بعد موت مالك شاه من أكثر الأمور التي سهلت سيطرة الصليبيين على سواحل الشام والقدس، وانتشرت طائفة الباطنية في بلاد السلاجقة، وانتشر السلب والنهب والقتل، ولم يرفع أي من هؤلاء سيوفهم على الصليبيين، بل رفعوها في وجوه إخوتهم، فلم ينالوا نصيبا من الدنيا ولم ينالوا شرف الجهاد، ليصبح وضع البلاد مفككا ممزقا كما هو الحال. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.